السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو راح نتحدث عن ال ROC AUC وكذلك ال PR AUC. راح نتعرف على كل واحد من هذني ونعرف شنو الفرق بيناتهم، وش وقت نستخدم ال ROC AUC وش وقت نستخدم ال PR AUC. طبعا إذا كانت المهمة من الماشين ليرنينج سيستم أنه يقوم بعملية كلاسيفيكيشن أو عملية تصنيف، فنستخدم يا أما ROC أو نستخدم PR لغرض معرفة أداء هذا الكلاسيفاير. فهنا راح يكون السؤال أي واحد يكون أفضل من ناحية الاستخدام، وشنو الفرق ما بين ال ROC وال PR. نبدأ أولا بال ROC، هو اختصار لل Operating Characteristic Curve. نقدر نرسم ال ROC Curve باستخدام ال True Positive Rate ونسبة إلى ال False Positive Rate. نختصر ال True Positive Rate ب TPR، بينما ال False Positive Rate FPR. ال True Positive Rate يساوي TP على TP زائدا FN. ال False Positive Rate تساوي FP على FP زائدا TN. طبعا ال TP هي ال True Positive، TN هي ال True Negative، ال FP هي ال False Positive، ال FN هي ال False Negative. مثل ما جاي تلاحظون بهذا الشكل. نشوف هنا ROC Curve. أحد هذه ال ROC Curve مثلا الخط المستمر ROC Curve، هذا يمثل ال ROC Curve الخاص بالألغوريثم الأولى، بينما الخط المنقط ال ROC Curve اللي يكون خط منقط هو ال ROC Curve الخاص بالخوارزمية رقم 2. مثل ما جاي تلاحظون المحور العمودي هو ال True Positive Rate والمحور الأفقي هو ال False Negative Rate. الهدف هنا هو إنه ال ROC Curve يكون أقرب ما يمكن إلى الزاوية اليسرى العلوية، فكلما كان أقرب يكون هذا الموديل جيد من ناحية التصنيف. وفي هذه الحالة يعني احنا نريد بأنه ال False Positive تكون تساوي 0، بينما يعني قصدي ال False Positive Rate تساوي 0، بينما ال True Positive Rate تكون تساوي 1. ولو تحدثنا عن ال ROC AUC، ال ROC AUC اختصار لل Receiver Operating Characteristic Area Under Curve، هي مساحة تحت الكيرف أو ال ROC Curve. كلما كانت كبيرة هذه المساحة كلما كان هذا الموديل جيدا. لو ننتقل الآن لل Precision Recall Curve، اختصارا PR Curve. هذا ال PR Curve هو عبارة عن رسم ما بين ال Precision نسبة إلى Recall. ال Precision هو يساوي TP على TP زائدا FP، بينما الريكول يساوي TP على TP زائدا FN. لو تلاحظون هذا الرسم لدينا اثنين من ال PR Curve. أحد هذه ال PR Curve تكون منقطة للخوارزمية الثانية، بينما أحد هذه ال PR Curve تكون خط مستمر يمثل ال PR Curve الخاص بالخوارزمية الأولى. الهدف أنه نمتلك موديل يقترب جدا إلى الزاوية اليمنى العلوية من الشكل. وفي حالة وصل إلى الزاوية اليمنى العلوية من الشكل، فهنا سوف نحصل على فقط True Positive، بينما لا يوجد False Positive ولا False Negative، ويكون بهذه الحالة الكلاسيفاير يشتغل بصورة مثالية. الآن لو نتحدث عن ال PRAUC، وهي اختصار لل Precision Recall Area Under Curve، وهي أيضا عبارة عن مساحة كلما كانت كبيرة كلما كان الموديل أفضل. هسه ننتقل إلى الاختلاف ما بين ال ROC AUC وال PRAUC. بما أنه ال PR Curve لا يهتم بال True Negative، يعني ال True Negative هي ليست عنصرا يعني ضمن ال Precision ولا عنصرا ضمن ال Recall، وبالتالي مهما كانت ال True Negative أو مهما كان النيجاتيف الأمثلة التي تتواجد ضمن النيجاتيف كلاس، حتى وإن كانت كثيرة جدا مقارنة بالبوزيتيف الأمثلة التي ضمن البوزيتيف كلاس، يمكننا في هذه الحالة أن نستخدم ال PR، لأنه ال PR Curve يستخدم في المهام أو في التاسك اللي يكون فيها imbalance، يعني عدم توازن ما بين توزيع الأمثلة ضمن كلاس
المعين أو البوزيتيف كلاس أو ضمن النيجاتيف كلاس. وإلا إذا كان هنالك توازن ما بين النيجاتيف كلاس والبوزيتيف كلاس من حيث الأمثلة نستخدم الROC لنوضح ذلك من خلال مثال. بالبداية خلينا نفترض بأنه احنا نريد نستخرج 100 مستند من لستة تحوي على مليون من المستندات، استنادا إلى بعض الأمور الخاصة بهذه 100 دوكيومنتس خاصة ب100 مستند اللي نريد نستخرجها. لنفترض بأنه احنا عندنا خوارزميتين ونريد نقارن بين أداء كل واحدة من هذه الخوارزميات من ناحية الأداء. لنفترض بأن الخوارزمية الأولى سوف تستخرج 100 مستند، 90 من هذه 100 مستند هي من المستندات التي نريد أن نستخرجها، يعني الصحيحة، نسميها بالترو بوزيتيف. إذن الترو بوزيتيف تساوي 90، توضع ضمن الترو بوزيتيف تساوي 90. يعني أنه هذه الأمثلة صنفت ضمن البوزيتيف كلاس بشكل صحيح. وبالتالي إذا أردنا أن نعرف الآن الفولس بوزيتيف، يعني كم مثال وضع ضمن البوزيتيف كلاس بشكل خاطئ، أكيد احنا بما أنه قمنا باستخراج 100 وضعناهن ضمن البوزيتيف كلاس و90 منها صح، وبالتالي 10 تكون خطأ، فالفولس بوزيتيف تساوي 10. وبالتالي ضمن هذه القائمة المتبقي من هذه القائمة والتي هي مليون ناقص 100 تحوي 10 من المستندات الصحيحة، وبالتالي فهي 10 من المستندات التي صنفت ضمن النيجاتيف كلاس بشكل خاطئ، وبالتالي الفولس نيجاتيف تساوي 10. وفي النهاية إذن الترو نيجاتيف راح يساوي قصدي الترو نيجاتيف هي الأمثلة المتواجدة ضمن النيجاتيف كلاس أو التي صنفت ضمن النيجاتيف كلاس وكان تصنيفها صحيحا، سوف تساوي مليون ناقص عدد الأمثلة المستخرجة المصنفة ضمن البوزيتيف كلاس والتي هي 100 ناقصا الأمثلة المصنفة بالنيجاتيف كلاس بشكل خاطئ والتي هي 10، والناتج سوف يكون 999,890. الآن لنفترض بأن الخوارزمية الثانية قد قامت بوضع 2000 مثال ضمن البوزيتيف كلاس، 90 من هذه الأمثلة صحيحة والباقي هو خاطئ، وبالتالي الترو بوزيتيف سوف يساوي 90، بينما الفولس بوزيتيف هي 2000 ناقص 90 وبالتالي يساوي 1910. الآن ننتقل إلى الفولس نيجاتيف. الفولس نيجاتيف بما أنه لدينا 10 أمثلة بقيت ضمن النيجاتيف كلاس 10 أمثلة التي نريد أن نستخرجها ونضعها ضمن البوزيتيف كلاس صنفت ضمن النيجاتيف كلاس، فكذلك لدينا فولس نيجاتيف تساوي لنا 10. وفي النهاية الترو نيجاتيف راح يساوي مليون ناقصا 2000 والتي هي الأمثلة التي وضعت ضمن البوزيتيف كلاس ناقصا الأمثلة التي وضعت خطأ ضمن النيجاتيف كلاس والتي هي 10، يطلع الناتج 997,990. هذه هي الترو نيجاتيف. ومثل ما جاي تلاحظون الخوارزمية الأولى تكون مفضلة من ناحية الاستخدام، وذلك لأنها تستخرج فقط 100 مثال و90 منها صحيح، بينما الخوارزمية الثانية تستخرج 2000 مثال وهذا عدد كثير من الأخطاء، حتى وإن كان الصحيح هو 90 لكن الفولس بوزيتيف في الخوارزمية الثانية أكبر بكثير من الفولس بوزيتيف بالخوارزمية الأولى. وبما أنه الROC كيرف راح يقوم بقياس ال TPR وكذلك ال FPR، وبما أنه ال FPR قليل جدا مقارنة مع ال TPR، فالاختلاف ما بين الخوارزميتين من ناحية الأداء سوف يكون جدا قليل. خلينا نقوم بالحسابات على الخوارزمية الأولى والخوارزمية الثانية. TPR يساوي لنا TP على TP زائد FN ويساوي 90 على 90 زائد 10 ويساوي لنا 0.9. ال FPR تساوي لنا FP على FP زائد TN ويساوي 10 على 10 زائد 999,000
و890 والناتج 0.00001. هذا هو الاف بي ار للخوارزمية الأولى والتي بي ار للخوارزمية الأولى. الآن لننتقل للخوارزمية الثانية. التي بي ار يساوي لنا تي بي على تي بي زائد اف ان ويساوي 90 على 90 زائد 10 والناتج يساوي لنا 0.9. الاف بي ار يساوي لنا اف بي على اف بي زائد تي ان ويساوي لنا 1910 على 1910 زائد 997 1990 والناتج راح يساوي لنا 0.0019. ومثل ما جاي تلاحظ الخوارزميتين من ناحية الاف بي ار الاختلاف بيناتهم كلش قليل، يعني ما راح تلاحظ اختلاف كبير، لأنه الخوارزمية الثانية 19% بينما الخوارزمية الأولى 1/10,000. راح نوضح لكم إياها أكثر. البريسيشن والريكول، هسه راح نجرب البريسيشن والريكول. طبعا البريسيشن والريكول ما راح تهتم بالترو نيجاتيف، ومثل ما لاحظتوا الترو نيجاتيف رقمها كلش كبير مثل ما لاحظنا بالبداية، وبالتالي ما راح تتأثر بعدم التوازن من ناحية توزيع الأمثلة ما بين البوزيتيف والنيجاتيف كلاس. وهذا بالتحديد المشكلة اللي نريد نحلها. راح نستخدم البريسيشن والريكول. لنفترض لنستخدم الخوارزمية الأولى ونحسب البريسيشن والريكول. بريسيشن تساوي تي بي على تي بي زائد اف بي ويساوي 90 على 90 زائد 10 والناتج يساوي لنا 0.9. ريكول تساوي لنا تي بي على تي بي زائد اف ان ويساوي لنا 90 على 90 زائد 10 والناتج 0.9. مثل ما جاي تلاحظ الخوارزمية الأولى تحوي على 0.9 بريسيشن و0.9 ريكول، بينما الخوارزمية الثانية بريسيشن تساوي تي بي على تي بي زائد اف بي ويساوي لنا 90 على 90 زائد 1910 ويساوي لنا 0.045. الريكول تي بي على تي بي زائد اف ان ويساوي لنا 90 على 90 زائد 10 والناتج يساوي لنا 0.9. ومثل ما لاحظنا سابقا بالحسابات احنا استخدمنا ثريشولد واحد للار او سي وكذلك البي ار سبيس، ولكن في حالة استخدام قيم مختلفة للثريشولد وباستخدام الار او سي اي يو سي راح تلاحظ بانه اختلاف كلش بسيط ما بين الخوارزميتين من ناحية الاداء، بينما لما تستخدم البي ار اي يو سي راح تلاحظ بأن هنالك اختلاف كبير من ناحية الأداء. طبعا لغرض أنه نقوم بالمقارنة ما بين الخوارزميتين راح نستخدم ال ROCAUC مثلا ونلاحظ ال FPR واللي تمتلك difference أو اختلاف حوالي 0.0019 واللي هو كلش قليل، وباستخدام ال PRAUC نلاحظ بأنه البريسيشن تمتلك ديفرنس أو اختلاف حوالي 0.855 واللي يكون اختلاف يعني ملحوظ، وبالتالي من الواضح بأنه البي ار تكون أفضل في عملية تبيان الاختلاف ما بين الخوارزميات في حالة هنالك الكثير من النيجاتيف اكزامبلز أكثر بكثير من البوزيتيف اكزامبلز. شكرا لحسن الاستماع.